السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم مرة تانية بمراجعة جديدة على قناة حسام تك. اليوم المراجعة كبيرة، مراجعة أسطورية للجهاز الأسطوري اللي كتير كانوا عم بيستنوا مراجعته، اللي هو آيفون 16 برو ماكس الجديد من أبل. بهاي المراجعة راح نشوف كل شي جاي بهذا الجهاز، كل الميزات يلي متضمنة فيه، كل التحديثات الجديدة يلي بتميزه عن سابقاته سواء آيفون 15 برو ماكس أو آيفون 14 برو ماكس. هيك كونوا معنا لأنه هذا الفيديو دسم وكتير فيه معلومات مفيدة. لا تنسوا الشير واللايك، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة إذا أنتم ما انكم مشتركين بالقناة. أهم شي تفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم إشعار أول ما ننزل فيديو جديد. بتمنى إنه الفيديو يعجبكم، ويلا نبلش. لنبلش بداية بالتصميم تبع هذا الجهاز يلي مثل ما أننا شايفين هو تصميم مشابه جدا لسابقاته سواء بآيفون 15 برو ماكس أو 14 برو ماكس. عندنا نفس الإطار يلي مصنوع من التيتانيوم يلي خلى وزن الجهاز كتير خفيف، بالإضافة لنفس المكان يلي عم تتموضع فيه الكاميرات على ظهر الجهاز، نفس الدايناميك آيلاند يلي نحن تعودنا عليها بأجهزة آيفون السابقة، إلا أنه في تحديث شوي بسيط بالنسبة للشاشة. يعني لو طلعنا على الشاشة حنلاقي أنه حواف الشاشة صارت أرفع بشكل كتير ملحوظ. الشاشة فلات بالكامل، بتخليك مرتاح وانت عم تستعمل الجهاز، بتخلي المنظر يلي انت عم تشوفه بصراحة تحفة فنية سواء كنت عم تستهلك محتوى او عم تلعب لك شي جيم على الموبايل. طبعا تحديث تاني بالتصميم يلي هو انه ابعاد الجهاز كمان تغيرت. يعني على سبيل المثال بايفون 15 برو ماكس كان حجم الجهاز 6.7 انش، حاليا نحن عم نحكي عن 6.9 انش. الجهاز اكبر بشكل ملحوظ، ومع تخفيض المساحة تبع البيزلز تبع الشاشة عطيتك شاشة كتير كبيرة بصراحة. يعني شاشة كتير حلوة لاستهلاك المحتوى وحتى انك تنجز شغل على هذا التليفون. الشاشة نفسها يلي ب 15 برو ماكس يعني معدل ترميز 120 هرتز، شاشة من نوع LTPO، تدعم دولبي فيجن، بالاضافة لسطوع بيوصل لحد 2000 نت، بالاضافة طبعا للزر الجديد يلي صار على جنب الجهاز اليمين يلي هو زر الكاميرا، يلي بيعطيك فعليا امكانية طبقتين من الموشنز يلي فيك تعملها بهذا الزر. اول شيء انه الزر جاي بالكامل هو عبارة عن زر تاتش بيخليك انك تبدل بين مودات الكاميرا، تتحكم بالزوم، بالسطوع، بفتحة العدسة، بالشتر سبيد، وبكل هي الاعدادات الخاصة بالكاميرا بضغطة قوية. يعني لما تضغط الزر للاخر لتحت راح يلتقط الصورة. الشيء اللي انا بصراحة كان في عندي امل كتير كبير فيه لهذا الزر، خاصة انه انا شفته انه اوكي ميزة كتير حلوة حطتها ايفون. توقعت انه حتى الشركات الباقية يلي بالعادة تقتبس من بعضها بعض المزايا، توقعت انه تاخذ هذا الزر لانه هذا الزر ممكن يكون ثورة بمجال التصوير، الا انه بصراحة خاب املي بمجرد استعمالي للجهاز، خاصة انه الزر غير قابل للتخصيص. انه هذا الزر خلص معمول بس لتتعامل فيه مع الكاميرا، ما فيك تعمل فيه اي شيء تاني. بالاضافة انه حتى الاعدادات يلي بيتحكم فيها بالكاميرا انه غالبيتنا ما راح يستعملوها، خاصة انه معظمنا بيستعمل الاعدادات الافتراضية يلي بتيجي على ايفون، انت بتفتح الكاميرا وبتصور وخلاص. حسيتها بصراحة اضافة بدون طعم، ما لها داعي بالجهاز. يعني سوقوا له كتير وحكوا عنه كتير، بس ما شفت بصراحة انه هالاضافة الكبيرة اللي اعطانا اياها هذا الزر. وبالحديث عن الكاميرات خلينا نحكي عن الكاميرات يلي موجودة على ظهر الجهاز، يلي بصراحة كمان ما شهدت اي تحديث يذكر عن جيل 15 السابق. يعني لسه عنا نفس عدسة الالترا وايد بدقة 48 ميجا بكسل يلي فينا نستخدمها لناخذ مساحة صورة اكبر بالنسبة للتصوير، بالاضافة للعدستين الثانيات يلي هن عدسة تيليفوتو بدقة 12 ميجا بكسل، بالاضافة لعدسة ثالثة اللي هي عدسة الماكرو بدقة 48 ميجا بكسل، بالاضافة طبعا للسيلفي كاميرا اللي هي لساها نفسها 12 ميجا بكسل بتقدر تصور فيها لحد 4K 60 فريم. اللي تغير صراحة بتجربة التصوير حاليا انه من قبل كان في عنا دعم لدولبي فيجن 4K 60 فريم بالثانية، الشيء اللي صار هلا انه صار في عنا دعم لدولبي فيجن 4K 120 فريم بالثانية، يلي بيخليك تصور فيديوهات ما فيها اي رفة. ما راح تعاني صراحة حتى لو بدك تبطئ الفيديو تعمله سلو موشن، بعد ما انت تلتقط الفيديو حابب انه تعمله سلو موشن، حابب انه تعمل لك فيه شوية حركات، ما راح تلاقي اي مشاكل، ما راح تلاقي اي تقطيعات مثل لما تكون انت مصوره 60 فريم. بالاضافة طبعا للزر يلي حكينا عنه قبل شوي اللي هو زر الكاميرا، يلي بيسمح لك انك توصل لاعدادات الكاميرا بشكل مباشر عن طريق انك تعمل موشن عليه، تعمل تاتش يمين تاتش يسار، بحيث انك تبدل المود او تزيد تصغر بالنسبة للبرايتنس لفتحة العدسة
للعدسة للإضاءة، كل هذا الشيء صار فيك تتحكم فيه بشكل مباشر عن طريق هذا الزر الجديد. أما بالنسبة للأداء، وهون أنا لقيت التطور الحقيقي، إنه صار في عنا شريحة جديدة اللي هي شريحة A18 Pro، يلي بصراحة رفعت من أداء الجهاز أكثر وأكثر. حتى بالنسبة للبنش ماركس بصراحة بنلاحظ تفوق بفارق منيح بالنسبة للجهاز الجديد على غالبية منصات البنش مارك اللي بنستعملها. هذا الشيء لمسته حصريا مع الألعاب. أداء الألعاب كان سموث بشكل كتير رهيب، خاصة مع إضافة جديدة ضافتها أبل بآي او اس 18 يلي هي الجيمنج مود أو نمط اللعب يلي بيعطيك أداء كتير رهيب بالنسبة للألعاب. بصراحة خلال لعبي حسيت بتجربة كتير حلوة، إنه اللعبة كانت جدا سموث، مو كأنك عم تلعبها حتى على جهاز موبايل، يعني كأنك عم تلعبها على بي سي أو على جهاز هاي اند أنت عم تستعمله للألعاب. الشيء اللي بينعكس كمان على حرارة التليفون، يعني بعد استعمال التليفون لحوالي ساعتين أو 3 ساعات لعب ما حسيت بحرارة تذكر من ظهر التليفون يلي بالعادة بتقدر تحس فيها بعد يمكن نص ساعة لعب، بعد ما تضغط الجهاز شوي، خاصة إذا عم تلعب على أعلى إعدادات حتحس إنه الجهاز صار يسخن من وراء. أما هون بصراحة أنا ما حسيت بحرارة الجهاز، يلي بيورجينا إنه أبل حطت جهد عن جد بهاي الشريحة بحيث إنه تعطيك بيرفورمانس قوي مع خفض درجة الحرارة أو تبريد الشريحة بنفس الوقت، بالإضافة لاستهلاك أقل من البطارية. يعني شريحة بصراحة تعد تقدم كتير كبير. طبعا الشريحة مثل شريحة 17 يلي سبقتها بتيجي كمان بمعمارية 3 نانومتر يلي تعتبر اقتصادية جدا بالنسبة للبطارية أو استهلاك الطاقة. وبالحديث عن البطارية أو استهلاك الجهاز للشحن أو استهلاك الجهاز للطاقة، فالجهاز بيجي بتطوير بسيط كمان من ناحية البطارية. يعني صار في عنا بدل ال 4440 ملي أمب كانت على 15 برو ماكس، هلأ صار في عنا 4685 على هذا الجهاز، بالإضافة للشريحة الجديدة. بصراحة بعتقد إنه كومبينيشن كتير حلو. خلال استخدامي المكثف للجهاز يعني كنت عم شوف عليه محتوى، عم بلعب، عم بستخدم الجهاز بالنسبة للتواصل، بالنسبة لواتساب وفيسبوك وغيره، ما صادف إني اضطريت إشحن الجهاز لأكثر من مرة واحدة كل يوم. يعني أنا بفيق من النوم بشيل الجهاز من الشحن، خلص بستعمله لحد ما اجي نام وحطه على الشحن مرة ثانية، يعني يضل في حوالي 10 ل 15%. وبالنسبة للشحن كمان، بالنسبة للشحن السلكي عن طريق منفذ تايب سي اللي على هذا الجهاز، سنة عم نشحن بنفس القدرة، يعني فيك توصل لحوالي 50% خلال نص ساعة بس. أما التطوير اللي صار على موضوع الشحن فهو الشحن اللاسلكي عن طريق الماك سيف، إنه لو عندك ماك سيف وحابب تشحن تليفونك عن طريقه فصار فيك تشحن لحد 25 واط بدل 15 واط، بالإضافة طبعا لدعم الشحن العكسي بقدرة 4.5 واط. أما بالنسبة للسوفت وير، وهنا خيبة الأمل، وهنا الصاعقة، إنه أبل لما أعلنت عن هذا الجهاز كان الإعلان بالكامل Let it glow، كان عنوان المؤتمر تبعهم Let it glow إشارة لأبل انتليجنس أو الخدمات يلي راح تكون تحت مسمى أبل انتليجنس. الصاعقة حقيقة إنه الجهاز جاي بتحديث iOS 18 بس مو نازل عليه أبل انتليجنس، لساها نفسها سيري اللي نحن متعودين عليها، ما في سيري الذكية، ما في عنا سيركل تو سيرش، ما في عنا تلخيص، ما في عنا تلخيص الإيميلات أو المسجات، ما في عنا أي خدمة حرفيا من خدمات أبل انتليجنس. خاصة إنه الناس أساسا راحت ووقفت بطوابير مشان تشتري الآيفون الجديد ليشوفوا أبل انتليجنس، ليستخدموا هاي الخدمات يلي كانوا شايفينها أسطورية بالعرض الأولي للجهاز. بس إنه أنت تيجي تعطيني جهاز تقول لي والله خود يلا هلأ الجهاز وبعد 4-5 شهور راح ينزل التحديث عليه. أبل شو هاد أبل؟ بصراحة يعجز اللسان عن الوصف. بصراحة كانت خيبة أمل كتير كبيرة، خاصة إنه تحديث iOS 18 أنا نزلته على جهاز من قبل، جربت الخدمات يلي موجودة فيه اللي هي والله إنه تتحكم بالويدجتس، تغير لون الأيقونات أو تتحكم بمكان الأيقونات، اللي هي شغلات بصراحة تافهة بالنسبة للشيء اللي أنا بدي جربه يلي هو أبل انتليجنس أو الخدمات الكبيرة يلي جاية بأبل انتليجنس. انت بتيجي بتقول لي خذ هاي اي او اس 18 والله صار فيك تغير مكان الايقونات، صار فيك تغير الكنترول سنتر مثل ما انت بدك، بس والله ابل انتليجنس ما فيك تستعمله حاليا. طب ليش؟ هذا الشيء معيب صراحة. والشيء المعيب أكثر إنه إذا أنت ما معك آيفون 16 أو آيفون 15 أنت ما راح تاخذ تحديث أبل انتليجنس أساسا. يعني الناس يلي معهم 14 وما دون هدول خلص، يعني أبل قالت لهم كبت لهم مي باردة يلا روحوا.
دبروا حالكم بالشيء اللي عندكم حاليا. يعني من فترة شفنا التحديث يلي نزل تبع One UI 6.1 تبع سامسونج. التحديث اساسا كان معمول لاجهزة الفليب والفولد. بعد فترة شفنا التحديث نزل على الاس 24 والدعم القادم له هلا الشهر الجاي على اس 23 واس 22. يعني تخيل المناقضة، انت عم تحكي على اجهزة من 5 سنين من سامسونج اجت واعطتهم التحديث وقالت لهم تفضلوا واستفيدوا من التحديث واستفيدوا من الخدمات الجديده. بتيجي ابل بتعطيك جهاز بتقلك انه هذا الجهاز معمول لابل انتليجنس، معمول للذكاء الاصطناعي، بس والله حاليا ما في عليه ابل انتليجنس. واذا نزل ابل انتليجنس راح ينزل بس على ال 16 وال 15، 14 13 وهدول كل شيء تحته خلاص، هدول صاروا طي النسيان بالنسبه لابل. على الرغم من انه بكل ايفون كانت عم تنزله ابل كانت دائما عم تتوعد انه في دعم سوفت وير طويل الامد. يعني انت لما تيجي تقول لي انا في عندي دعم سوفت وير 5 سنين او 6 سنين لقدام، انا حتيجي تدعمني بس بتحديثات الامان؟ معقول اذا انت نزلت تطوير لسوفت وير جديد او والله خدمه ذكاء اصطناعي جديد انت ما تعطيني اياها؟ ما انا اشتريت الجهاز ومن ضمنه هي الخدمه يلي هي التحديثات. بالنهايه كانت هي مراجعتي الكامله. للاسف كنت حابب راجع كمان الخدمات يلي موجوده بابل انتليجنس، بس ما في مشكله، بمجرد نزل التحديث تبع ابل انتليجنس ان شاء الله رح نعمل فيديو تاني نحكي فيه عن كل هي الميزات بالتفاصيل ان شاء الله. اما هلا هي مراجعتي الكامله لايفون 15 برو ماكس. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الشير واللايك، ولا تنسوا تحطوا لي تعليق كتير حلو بالتعليقات. اذا في عندكم اي اسئله او اي اقتراحات او اي شغلات حابين اعمل لكم اياها بالقناه كمان اكتبوا لي هذا الشيء بالتعليقات. لا تنسوا الاشتراك بالقناه ولا تنسوا تفعيل زر الجرس لحتى توصلكم اخر التحديثات والفيديوهات يلي نحن عم ننزلها. شكرا لمتابعتكم، كان معكم حسام، سلام.